عسلامة يتا. عسلامة. لاباسة؟ شكون معايا؟ يتا، اسمعني، انت بربي من اما ولاية؟ أنا من صفاقس، لاباس؟ اي باهي، الحمد لله. اي لا لاباس. يتا، اسمعني فرحك. اسمعني، انا عندي مرقة وحميتي جاية تفطر بحذايا. شكونك أنت قبل؟ انا ما تعرفنيش، ما تعرفنيش مدام، ما تعرفنيش راهو يتا. انا كلمت هكاك، قلت ان شاء الله تطلع مش معناتها تو ثالث تليفون نلوج على مرا صفاقسية. حماتي جاية تفطر بحذايا. اسمعني مرا، حماتي جاية تفطر بحذايا وانا عندي مرقه وما نعرفش نطيبها، نحب ناخذ من عندك ال recette. تنجم تقولي أنت كيفاش؟ منين يا أخي؟ انا من صفاقس، اما انا ما كنتش عايشه هوني، كنت نقرا في مستير. حصيلو معناها ما نعرفش نطيب من الاخر، فهمت؟ إيه؟ تحب نقول لك مرقة شنو اللي عندك؟ ما نعرفش يتا، وكم نعرفش، انا قصيت لهم روسهم الكل وما عنديش وقت باش نقشرهم. لا مش سردينة، حسب ما يحكي قال لي مخلطة. مشيت نحيت لهم روسهم ومش نقشرهم. ما يقولكش اللي ما يتنحاوش الروس وقشرتهم ونحيت لهم روسهم. إيه، انا نتقزز منه الراس، ما نحبوش، نحيت لهم روسهم والقشور مش لازم يصيرش، خليهم القشور. يا والله حوال فيك يا بنتي، ما يصيرش هكا، على الاقل باهي نحيت لهم روسهم نحيته. اي. اما التقشير شنو، مش نتقزز منه ومش طيبوا بقشور. انت تبدا العين تغزلني في الكسرونه، تخيل انت تبدا مرقه طيب عينيهم هكاكا في الماء، ما نجمش. ومشويين، طيب تعمل شي مشوي؟ لا ما نشويش، باش نطيبهم لها في المرق وكاهو، sinon تو نكلم traiteur يجيزهم. اعطيني ال recette. كيفاش؟ انا ما يصيرش ما غير قشور يا بنتي، ما يصيرش. ما يصيرش، ما يصيرش، لاباس. هي اول مرة مش تطيبها؟ اول مره. انا عندي 4 سنين معرسه والعادة يطيب راجلي، اليوم مش نطيب انا خاطر حميتي قالت لي نذوق مرقه من يديك. وحماتك مش تعطيها المرقه بقشورها؟ بعد قشرة وحده في الصحن. يا والله حلو، تحكي بجدك انت تو؟ نحكي بجدي بالحق. اعطيني ال recette عايشك، تو تجي راس مازال. اسمعني اسمعني، نعطيك ال recette ونقول لك مرقه بقشورها باش نقعد على الشر؟ لا لا، ما تديش عليك بالشر حماتي. اي باهي، خلي كسرونه في وسط على الاقل كيلة ونص زيت، انت شنو كيلة يتا؟ شنو كيلة يتا؟ تقصد سطلة مثلا؟ يا والله حوال فيك، دار فيك معلمه نتاع تطيب. باهي ما علينا، برا امشي اعمل كاس ديريلكس، تعرفوا شو الكاس ديريلكس؟ اي كاس، كاس عادي، ايوا كهو نصب. صحيح، تعمل منه زوز كيسات. باهي. كان عندك زيت زيتونه اعمل، ما عندك زيت زيتون اعمل زيت قطانيه، ما يصيرش، ما تقلقش. باهي باهي. باهي، وقبل ما ترمي الزيت يسخن امشي اعمل حويره طماطم كعب، قطعهم شوية قديمات. مش باش نرميها كعبه هكاكا، ما عنديش وقت باش نقطع خاطر. يا والله حوال، اي ما عندكش وقت، من مش طيب المرقه بنيتي تحب لها الوقت. اي قديش نعمل مثلا هيك الاصفر هيك اللي ترميوه هيك اللفاح، خاطر ما نفرقش بين اللفاح هيك الاصفر، قديش نعمل؟ ده هيك كركب هيك ما يتعملش. ما عنديش. امشي اعمل، اسمعني اسمعني، امشي اعمل كيلو تهمنا الزيت وقطع حويره طماطم وعمل حويرتين فلفل اخضر، يلا صفاقسي يموتوا على المحرحر. ها نعملوه لها حار باش المرة الجاية ما عادش تقول لي طيب لي اي. باه، واعمل مغرفه كمون، تعرف شي الكمون زين؟ اش لونه هذايا؟ ما هو ياكلك حاله. هيك فلفل حاله، يا والله حوالي، اذا عندك 4 سنين معرسه ما تعرفش لك حاله. شلونه؟ قول لي ديما اعطيني اللون. هو كمون، لونه كموني. شنو كموني؟ هيك الملون هكا في التابل والكرويه؟ لا لا، هيك تابل وكرويه. ايوه، تابل وكرويه هذيك نعرفو. لا لا، ما قلتلكش تابل وكرويه، قلت لك كمون. باهي، تو نسهل الراجل باش نقضي من عنده، اي. صحيت، واعمل مغرفه فلفل احمر. اي. وارميها في هيك الزيت وبلا يسخن فيه راس بصل، روايس بصل قصص ويسخن. قداش كيلو بصل؟ باهي كيلو؟ اعمل شطر راس صغير واللي رويس صغير. هات نعمل كيلو باش تجيني بنينه. مش نعملوا شرموله احنا، محسوب تعمل لي في كيلو في كيلو بصل. كيما قلت تجي بنينه يا تما، ونحب هكا نظهر قدام حماتي طايره، عرفت؟ لا طايره ما شاء الله، والله باين. انا والله كان جيت بنتي صدقني لا خليتك حتى نهار. اي كمل يا فيسا فيسا مع بكري. باه، انا حسيت بيك تتمنيك، ما نعرفش علاش. اسمع، ونصب هيك الاصفر، وقتاش نصبه؟ ما قلتليش هيك الفاح الاصفر. الفاح الاصفر يا اخي، تحكي بجدك؟ عمرك ما طيبت؟ فما واحد طيب ما تعرفش حتى الكركب شنو هو. اي قديش صحيت هيك كركب. مغرفه فلفل احمر، كركب ما غير كركب المرقه. اه هيك الاحمر. اه هيك فلفل احمر، عامل مغرفه مكومه. مغرفه كبيرة هيك الغميقه اللي نحطوا بيها معناها في الواحد ولا ناكلوا بيها؟ المغرفه اللي ناكلوا بها مغرفتين. صحيت، وارميه في الزيت كيف يسخن. ارميه وصب شوية ماء. باهي. صب شوية ماء ويا تعملتوش وانت عملي الطماطم والفلفل اللي غسلناه. وبعد نصب عليه الكسكسي. يا اخي ديما مستعجل، اصبر اصبر اصبر. والكسكسي خليه يفور وحده. خليه يفور وحده. وانا والله حسيت بروحي مش فاهمك من الغدوه، ولكن مش تفهم، مش تعمل. لا لا لا، تبارك الله عليا انت، بالحق تبارك الله عليا، غير ما تعرفنيش انت. شنو تبارك الله؟ شنو تبارك الله؟ ما شاء الله، هو برا، بسم الله وما شاء الله. عايشك انت، عايشك. حتى ماما ديما تقول لي. لا، كلمت امك انت؟ ما مسافرة تو، عندها réunion في سوسه، ما تنجمش. على كل حال هذا من المقادير، يزي يزي فيه. باهي، الكسكسي وقتاش نصبوا الكسكسي؟ نصبوا مع الفلفل فوروا. وين فوروا؟ المرقه كي تطيب، المرقه تبدا تنور، نقولوا لها تنور. نور، صار بالورده. اسمعي يا بنتي، هذيك ويصلح رايك، انا راني عندي الاعصاب اللي قلك. لطف عليك، لطف عليك يتا. لا، انا ما نوترلكش اعصابك انا يتا، ما تخافش. لا، ما انا ما عرفتش نجاوبك، والله ما عرفتش نجاوبك. ما يصيرش يتا، ما يصيرش، وسع بالك معايا، الغالب ما نعرفش، ظهر فيك مرأة طيبة انت. طيبة قبل لما من الغادي بنيتي، يا تركز معايا يا نعلق عليك التليفون. أنا مركزة مركزة، أنا يتا مركزة كل قلت تنور المرقة معناها. شنو تنور؟ الغليان نتاعها. تغلي معناها. صح، دوب اللي مش تبدا تغلي وانت ارمي مرقتك، قشرها، اني قلت ما تصيرش مرقة بالقشور، تاكل القشور. باهي باهي يتا، تنقشرها، باهي باهي. باهي. وبعد كي تطيب المرقة ويفور كسكسي وانت سقيهم، اعتبار مش تقي كسكسي باللحم. فهمتك. اي، شفت مرة راجلي طيب فيه هذا كسكسي باللحم، نقعد نصب عليه المرقة. صحيتها، كسكسي صب عليه المرق حتى يشرب مرقه، وخليه دريجين هكا يتسقى، وبعد كلي بالشفاء. باهي، عايشك. اما هيك الاصفر ما قلتليش وقتاش نرمي راك. هيك الاصفر رميك طيب المصلي، اما في المرقة ما يصيرش. انا قلت اسمع كريم، امشي كي تمشي تقضي ما تاخذوش هذا الاصفر، ما تاخذوش للمرقة. قل له فلفل احمر وقل له وما قلتلكش لازمك تعمل على الاقل مغرفه ماكله مكومه بها طماطم راهو. طماطم مش قلت لي قطعهم طماطم؟ اي، ما انت تخليني نحكي، مصلي على النبي. نعمل نوعين معناها، شيء مقطع وشيء كعب. صحيتة، انت كانك انت وحماتك عمل حتى هكا مغرفه قهوة مكومه يزي. وكانك مثلا عويله وكعملي واحد مغرفتين طماطم. فهمتك فهمتك. طيب يا بنيتي، خلينا نمشي نطيب بفطوري على روحي، وانا صدقني لا عاد نعرف لا من الاحمر لا من الاخضر. هاي بسلامه. بسلامه يا عايشك.